السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. جيت نحضر معكم واحد الوصفه خطيره كتجي لذيذه بزاف ومغذيه في نفس الوقت. يعني غير وحده منها بمثابه فطور كامل، اللي هي ميني كيش بالفواكه الجافه. فخليكم معايا ندوزو نشوفوا المقادير والطريقه. ففي المقادير اولا ديال العجين، عندي هنا 200 غرام ديال دقيق الفورس نوعيه جيده. غنحتاج مع 50 غرام ديال البودره ديال اللوز، 125 غرام ديال الزبده فقط ديال العلب، 50 غرام سكر ثقيل، الملح، القليل جدا من القرفه، واصفر بيضه. وإلا احتاجيت غادي نضيف ماء الزهر باش نجمع هذا الخليط. وبالنسبه للحشو فانا عندي هنا 50 غرام ديال التمر، 50 غرام ديال الشريحه، و50 غرام ديال المشماش يابس، 50 غرام ديال السكر سنيده، وماء الزهر. هادو هما المقادير. الطريقه غادي نغربل ديك الطحين، غنضيف عليه السكر ثقيل، البودره ديال اللوز، الملح، القرفه، وغادي نخلط هاد النواشف كامله. ومن بعد غادي نضيف يعني الزبده اللي تكون دايبه معايا شويه. غادي نحاول فقط ندخلها في الطحين، يعني ما ندلكهاش غير من رؤوس الاصابع. من بعد غادي نضيف اصفر بيضه وغادي نحاول نجمع هذا الخليط. الا ما تجمعش معايا نضيف قطرات من ماء الزهر، لان العجينه ديالي تجمعات ما غاديش نحتاج عاد الزهر. صافي. فمن بعد ما كتجمع يعني ما كندلكوها ما والو، فقط كنجمعوها. غادي نجيب واحد البلاستيك غذائي وغادي نغطيها ونديرها في الثلاجه ترتاح. غناخذ هذيك الشريحه غادي نقطعها مربعات صغيره، كذلك التمر. نفس الامر بالنسبه للمشماش، يعني كاملين كنقطعوا مربعات صغيره. وفي مقله غادي ندير هاد الفواكه الجافه كامله. غادي نضيف لها ديك 50 غرام السكر سنيده وماء الزهر، وغادي نديرها فوق النار حتى تتعسل معايا مزيان وتنشف. صافي نخليها على جنب. فهنا العجينه ديالي من بعد ما خليتها ارتاحت مزيان، غادي نجيب واحد هكا بابي كويسون ولا غير بلاستيك عادي، وغادي نحاول نطلق العجينه ديالي رقيقه. غادي نقطعها باي مرشم بغيت ولا باي مول غنخدم به. فانا غنستعمل هادو اللي اوفال. غادي نحاول نلبسهم مزيان على هذا الشكل. من بعد كناخذ فرشيط وكندير فيهم كاملين ثقوب باش ما يتنفخوش معايا، وكنديرهم في واحد لاطه اللي كتدخل الفران، وغادي نعمرهم بالحشو اللي عندي. فكيجيو رائعين يعني لذاذ مغذيين. صافي غندخلهم هنا الفران يطيبوا على 180 درجه حتى يتحمر الوجه ديالهم ويطيبوا معايا. ونرجع معكم نشوفوا الشكل ديالهم من بعد ما طابوا. كيجيو على هذا الشكل، يعني فقط الضوء ديال الكاميرا ما كيبينش مزيان. صافي غنخليهم حتى يبردوا نديمو ليهم. انا هنا ضفت لهم رشيشه هكا من السكر ثقيل. هذا هو الشكل النهائي. فكنتمنى تجربوهم، والى فيديو قادم باذن الله.